ده اول واحد اهو. كم بيطلع سعره صاحبي؟ دلوقتي ممكن مثلا بالدولار 25000. I've been wanting this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Hey. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Walk with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. اخواتي احلى عالم بالعالم انتو. كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، طمنوني عنكم. اليوم راح اصوركم فيديو روتيني اليومي، مثل ما شفتوا اول ما صحيت شربت قهوتي، زبطت اموري، جهزت حالي لل gym direct، ما فيش يما ارحميني. واليوم ان شاء الله بهذا ال vlog راح اخذكم لحتى نختار style لاغنيتي الجديدة يا مجرم، راح تنزلكم قريبا، خليكم جاهزين، راح تكون اغنية من نوع اخر ان شاء الله وراح تحبوها كثير. Yeah. You know it's automatic. اخواتي اليوم عندنا كتاف حاليا، تعال عرفن عليك. معنا افخم coach فيك يا لبنان، خليك ايش؟ خليك healthy. كرمال لمين؟ اكيد healthy. You know it's automatic. Yeah. Tell Trev leak the hard drive. I'm never caught in traffic. Don't let a label milk my name. Just get my mom the cash. It's a new era, same pro, and I want all the static. I've been killing since some tours were static. Even before we in the basement and رح نلعب هلا double tricep. Who would've known they know my name? ان لم تكن ذئبا خليك healthy، خليك healthy. عندنا cardio. عندنا cardio بسكليت 10 دقائق. اول ما نلعب cardio اللي تعال نلعب معده، لانه المعدة بنحسها انه لازم تلعب كل يوم اي يوم لا. Who would've known they know my name in South Africa? 15 hour flights I land. طبعا ال champ يا جماعة اخذ بطوله، اللي عم يتدرب عنده اخذ بطوله الاول. الحمد لله، مثل العادة متعودين علي. يقبرني. وهي شو؟ على الشوارب خلصت. شو ال six pack انتوا بعدين؟ هاي اخر شيء بعد المعدة يا جماعة، بنلعب cardio 10 دقائق. And then perform these ballads. Sparring sessions, but it's never padded. Woke up in Wonderland. Once I followed the white rabbit, I've been running for miles. الساونا بدخلها تقريبا كل يوم، هو ما بعرف اذا صح او غلط كل يوم، بس انا بحبها كثير لانه الشعور بعد الساونا وحمام بارد fresh مليون. 100 rice، 200 chicken. شوفوا يا جماعة وجباتي، انا باخذ من هون ثلاث وجبات. هلا واحدة جوا راح اكلها هون معكم، هي الثانية، وهلا باخذ الثالثة. ما في عندهم لحمه، بالعادة باخذ وجبة لحمه. هاي الوجبة اللي اخذتها كمان اليوم، اكلنا كله دجاج، هاي لانه وجبة بعد التمرين لازم تاكل كثير، هاي بروتيني. طيب هلا بعد ما تحممنا وخلصنا وزبطنا الامور، رايحين direct على البيت نلبس ونروح لوين؟ نروح عند افخم stylist فيك يا بلد، عند صديقي فادي، لحتى ننقي مع بعض style الاغنية. هذا هو فادي يا جماعة، عنده غرفة حلم أي إنسان في الكون. يا جماعة هون شوزات ما شاء الله كم هائل، كلهم شوزات و limited edition، وهدول خوذات. مثلا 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 مثلا، بس عشان ما تقولوا انه فاضي، مثلا هاد تفتح هيك، okay لا هاي اوسخ واحد، طالعت اوسخ واحد، طالعت اوسخ واحد. هنا خوذات. هنا خوذات، حتى شو الساعة مقفولة. حلو ما شاء الله مع احلى مليون فولكا. احمس منه. دي ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا ما احلاها يا جماعة، بس كثير كبيرة. okay. تعال تعال اوريك حاجة. هاي هاي الحلو، شوفوا look ي ما احلى يا جماعة. هاي مزين. خلاص تو ما بدي العب، بقول لك ابعد عني، لا تشرني والله ما اطيق. اليوم انت مفوت اليوم. نتفاهم بعدين انا وياك. ورينا ليكو ما شاء الله. فادي اشرح لنا بعد اذنك. ده ال wide leg jeans، baggy wide leg، شورتات البيت، ال sweatpants ال wide leg، شورتات ال sweat shorts، شورتات الجينز وراهم نفس الموضوع، wide leg بتوع البيت. دي حاجات smart casual، دي بنطلونات carrot يا fit. جماعة كل بنطلون من هدول حافظانهم فادي. نعم. في عندي بنطلون صار له معي كام شهور هيك، يعني بوقتها جيت لعنده كان لازم لي بنطلون هيك، قال لي في بنطلون ناقص لونه كذا، متذكرة بتفاصيله. هون شوف عنده السلاسل العريضة دي، سلاسل الملونة، دي الحاجات اللي فيها pearls، دي فضة. طبعا كل الحاجات الفضي فضي. دول اتنين تي شيرت زياده. لسه ما رحنا على التيشيرتات، لسه ما شفتوا شيء، لسه ولا شيء. خلينا نروح على التيشيرتات. دول بس. الحاجات ال T-shirts بتاعت السله ال oversize اللي عليها ارقام ايه. وعليها حاجات كده. هذا مين بيعرفه هذا التيشيرت يا جماعه؟ ايوه، قريب البنطلون. نظامي. يا بسم الله يا بسم الله. خلاص فادي ما تنكتشي لانه شكلك كثير لا لا، متعذب. عادي عادي. كثير متعذب يعني. ومرتب الحاجات، الموضوع بالالوان. بالله عليك؟ إيه والله ايه. ده اخضر، اصفر، احمر. ايش المزاج هاد؟ blue، blue افتح، بيج. blue، blue افتح. بني، pink، purple، رصاصي، اسود. بص اسود قد ايه، وده ابيض. وفي مرض تاني عندي، يعني في ناس بتقول مهووس إن يا هو الله. مرض. شو هاد مثلا؟ دي شرابات دول. بص، دي شرابات بتاعه الجيم. في عندك غيرهم؟ دول اديداس. يا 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 فادي يا مهووس، خلاص دول خلصوا نايكي. صح؟ تمزح؟ لا، في شيء غلط. والله دول Jordans ونايكي. يا جد من كل عالك انت كل هالشيء؟ طيب خلاص خلصوا. عشان لا ده دي New Balance وفانز New Balance. طبعا يا جماعه انا نفسكم مش فاهم شيء. لحظه لحظه. قليل الناس اللي بس يفهموا. في شرابات extremely limited. انا اللي بحبه يا جماعه بفادي انه مرتب، يعني ما انك عشوائي، كل شيء بيعرف. هذا اللي جرب. طيب وين حيطه؟ هذا حيطه فوق. ده لوحده عايش لوحده. هو جاستن بيبر نفسه عامل ال set بتاعت الشراب. طب صاحبي والله نفس الجرابات العاديه بس حاطين طبعه جديده هون. والله ولا الجرابات العاديه احسن منها. بس ثانيه واحده. هذا شو؟ يا الله انت غريب، انت غريب غريب. ليك شو مطبون كمان، تحس انه انت رايح تبيع. اغلى واحد فيهم مش لاقيه من ساعه ما جيت من السفر، ما اعرفش راح فين. ده مكانه طبعا، ده مكانه هنا. ليك حافظانه المكان كمان. okay يا جماعه شوفوا هذا شكله. وده شايف لونه؟ شايف اللون ده؟ ايه لا تقول هذا حجر كريم بضوي. كلهم حجر كريم. تيم. وعلى فكره شايف اللي في ايدك غامق ازاي الحجر؟ حط والله. شايف غامق ازاي؟ ايه. في باين حاجه فيه؟ لا دي حبيت. انا اصلا دارس هندسه جغرافيا. طيب. okay، والتصوير بالنسبه لي كان هوايه. حلو. جدي الله يرحمه ايه. كان بيصور من سنه 71. حلو. okay، ودي كاميرا من من 71. ودي wow قريبة. والله حسيتها ديكور، حسيتها جايبه من السوق الصيني. لا بس هلا لما كبست الزر كاميرات جدي الله يرحمه. بس لا هدول يعدوا اثار. انا بالنسبه لي تراث. اغلى حاجتين عندي في الاوضه، يعني انا حتى في 2020 كنت مقرر ساعه الكورونا ان انا ارجع مصر، بعت كل حاجه مصر الا دول. كل الحاجات اللي عندي دي اللي موجوده دلوقتي دي من سنه 2020 بعد الكورونا بس، لان انا في ساعه الكورونا لما جت وعملوا lockdown بعت مصر كل حاجه عندي في الامارات من 2015. تمزح يعني. فكل ده من 2020 وفوق، ده في خلال ال5 سنين اللي فاتوا. طيب كم shoes عندك هون؟ 403. اغلى shoes عندك كم سعره؟ شو نوعه وشو لونه؟ عندي منه 2 اهو. عندك منه 2 نفس اللون؟ Dunk Low نفس ليك اصلا ال package تبعه حلو. ده اول واحد اهو. كم بيطلع سعره صاحبي؟ دلوقتي ممكن مثلا بالدولار 25000 مثلا. ما شاء الله. هي نفسه. هو. اغلى نظارة عندك؟ لانه ما انت بجيبش نظارات غاليه لان بكسر النظارات بطريقه غير طبيعيه. حلو. اغلى شراب عندك، شراب. اغلى شراب عندي ال Drew. كم سعره؟ دلوقتي 2500 دولار مثلا. حلو. اغلى تيشيرت عندك؟ Palm Angels، جايبهولي حد من الشباب. كم سعره؟ 1000 دولار يعني. اغلى بنطلون عندك؟ عندي Supreme. okay okay. احنا ممكن نجيب ده، لبسته مره واحده في تصوير وهو it's collection piece، مش هذا البنطلون يا جماعه ما شاء الله بطريقه غبيه والله. فرجينا شكله، فرجينا شكله حلو. اغلى خاتم عندك قلت لي كم سعره؟ اغلى خاتم عندي مش بسعره، انا خدته من collector بتاع خواتم بس عمره 107 سنه. في حاجات انا ما بحبش ان انا اسال على سعرها لان قيمتها عندي في الحاجه ان انا اكون يعني بمتلكها. يعني لو واحد اجى قال لك هاته ب 20000 دولار، 100، 500000. ونفس الكلام على كل الاوراق ده. عمري الحمد لله ولا بعت حاجه ولا. طيب بدي حاجات كتير كده لاصحابي لاهلي، لكن ابيع حاجه لا. صار دور بقى تعطيني ايش؟ صار دورك انت تلبس اللي انا اقول عليه. وانتم بتختاروا يا جماعه بالتعليقات style نختاره ان شاء الله في فيديو كليب. okay. شو قلنا؟ شو الاولى؟ انت اختار دي ولا دي؟ والله الاثنين حلوين، بس بما انه Squid Game حاليا ترند فاعطيني دي. يا هلا يا هلا يا هلا والله. نظارات؟ وين النظارات؟ نظارات؟ نظارات هنا اهو. حد يكلمني عن ال style او يكلم نور عن ال style. اوه 50 فلس. Next نشوف شو بيطلع معه. انا اقبل اي تحديات. طيب اعطونا رايكم في ال outfit. شعري عم ينتكش مع كل outfit، فلا انسوا من شعري. فاكر اول style صورنا بيه او الثاني؟ ايه، كان هذا الجاكيت فيه. شعري ظابط؟ كيف؟ والله حلو. وريني ال pose، اديني ال pose الناحية الثانية. طالع يسار، طالع يمين، خطير. ايه ده؟ اسير الاحزان. نروح على اللي بعده يا فادي؟ يلا نروح على اللي بعده. لا. لحظات عشان ال shoes. افتح افتح يا عم، افتح. دين ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لسه ما خلصنا اللقطات. لسه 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 لسه. ده هو shoes بس. حتى لو طلعنا هيك كمان فادي حلو الوضع. حلو جدا طبعا، بس انا بحب احط touch كده. اها، هنا ساسكت كثيرا. ايوه. ها، نظارات شفافة صح؟ نظارات الشفافه. يعجبني الانسان اللي فاهم. كلموني عن اللبس. Turning practice to perfection took some trying. طيب يا جماعة، اعطونا رايكم تحت بالتعليقات من 10. خلينا نروح على ال outfit اللي بعده. اكشن. هذا اللون يا جماعة مع هذا اللون، حنلبس شيء كاجوال لحتى نجرب شو وضعنا. يلا. بص، اسحبه لورا كده. ايوه، وشيل السلسلة وبعطيك سلسلة تليق بالطقم. طلعني قصير. قولوا. تعال بس، طلعني قصير. اوه، شوف يا اخي الظبط والربط. لسه انت ما قلت لك. نضاري. ماشي ماشي. على فكرة صور حضيع تعب فادي بثواني. يلا جاهز؟ جاهز. كله. ها؟ كله بيتزا مارغريتا. ليش شباب؟ بالله عليك. نروح هلا على ال outfit الاخير. انا راح اختار شيء اليوم نحن لبسناه ك style. تتوقعش مني اي مساعدة، ما تبصليش عشان انا عارف لا انت انت عايز ايه. تساعدني بالله عليك. المساعد الله. هذا شو؟ هذا بده shoes ابيض اكيد، وتيشيرت ابيض اكيد. هذا حلو. على هذا شنو؟ اخر style يا جماعة. سهل على الموضوع ده. حد بس يجي بكره يعمل الفيديوهات دي. وربي العجب الفيديو. قيموني يا جماعة من 10، اعطوني رايكم تحت بالتعليقات. بامانه، ها؟ مش عايزين تحيز. وهي كانت احلى لبسه في الخمس لبسات. واحدة لابسه اللي اختارها نور الاخيرة دي ولا الباقي؟ يا ابني. حلو. عارفين Marketing، والله marketing. هيك نكون خلصنا عند فادي. شكرا كثير لك يا فادي بيتك على يا المجهود وعلى الجمال اللي نحن سويناه. نشتغل شوي وبعدين نروح ناكل مع فادي واحمد، نحط راسنا وننام وخلاص. خلصنا عند فادي ورجعت على البيت. مشوار طريق كثير طويل، سريع سريع لانه عندي شغل. هلا بلش شغل الجد. بدكم تعرفوا شو بشتغل والشخصية الخفية عليكم، خليكم معي. شوفوا الستايلات اخواتي. شوفوا انا وين؟ دبي baby. طيب انا وصلت لعند صاحبي، معي اللابتوب. Yeah, passion before desire. I've been away trying to build a will up this life require. Slowly letting go to regain control. It's like ice to tires. She had me slipping. I turned the heat up, jumped in the kitchen. Renewed commitment, removed the waste and improved the writer. Took up the taxes, I brought a bag and straight from the Shire. Thank the Messiah, my shoulder. رايحين ناكل. جينا على مطعم مصري مع اصحابي المصريين، دول رجاله. معنا فادي واخوه احمد. هناكل ايه؟ هناكل سمك وهناكل جمبري وهناكل كابوريا وهناكل كل حاجة. ازازة المية منورة الفيديو. ده طرشي، عندنا اسمه مخلل، اسمه عنده طرشي. عندنا اسمه مخلل. لا طرشي. والله مخلل. طب لكن لا، اسمه طرشي. طرشي دول في القاهرة، عندنا في اسكندرية بيقولوا مخلل. هوبي. نزلوا خبز. لو سمحت. مش عارف شو هذا، بس قال لي فادي انه طيب. مش دايما تثق في الناس. هربنا من اجل هذه اللحظة التاريخية. وصل الاكل، في لسه رز جاي، بس خلاص انسوا، بطلنا نكمل تصوير. رايح اكل انا، جعت جعت. فيكم ازاي بناكل وحده؟ تاخذوا ال butterfly كده. Butterfly. الكب فين؟ كب في الجنب هنا جنب. حسب قوانين يا زلمة، لازم ناكل زي المصريين بالضبط. احنا بناكل في مستشفى الشرطة. كل يا عم. لما تيجي سوريا عندنا قوانين. ايه ده؟ مش عارف. الاكل. الاكل مفيهوش قوانين. من زمان يا اخي. يلا bye يا جماعة. طيب يا جماعة، وهي رجعتي للبيت، رح افتح لكم live على التيك توك. اللي ما بتعرفوه، انا كل يوم بفتح live على التيك توك من الساعة 12 بتوقيت الامارات للساعة 4 الصبح، نتسلى ونحكي ونسولف. شكرا كثير لكم ومتابعكم للفيديو. اللي وصل لهالمنطقه من الفيديو يكتب لي تحت التعليقات حبشتكلات لحتى اعرف مين اللي وصل لهالنقطه ومين لا. تمام، حب كبير لكم. معكم نور الدين، سلام يا جلدين. 'Cause I'm too young to face the end, but I'm old enough to start again. And I, yeah, I still got time. خليك healthy كرامة لإلسي. قرني شو؟